انا اي قطعه ب1000 دينار راح اعرض لكم هسه وشوفوهم. اللي يريد يجي اهلا وسهلا، والما يجي هم اهلا وسهلا فيكم وياي. شامبو الساكورا العرض بس اليوم، شامبو مكيف سعر القطعة 1000 دينار بدال. هذا الشامبو سعره 1000، هذا الشامبو سعره 1000، وهذا سعره 1000، وهذا سعره 1000، وهذا شامبو مكيف هذا سعره 1000، وهذا سعره، وهذا سعره، وهذا سعره 1000. صبغة العشبه سعرها 1000، وهذا لوشن الاليشانتر سعره 1000، سعره 2000 منزل ابو ال 2000 منزل ب 1000 العرض بس. وهذا مرطب فيتامين سي، يعني برتقال هيك، برتقالة برتقالة. وهذا اليارس شانتر شكل ثاني، غسول كل اشكاله سعره 1000، غسول هذا الواقي سعره 1000، معالج مال الشعر سعره، وهذا غسول الذهب سعره 1000، صبغ شعر هذا شكل، وبعد كم شكل عندي خمس اشكال غير هذا. مقشر فوري سعره 1000 دينار، هذا سعره 1000 دينار، وهذا الصبغ سعره، كريات السكر سعرها، القناع سعره، فله سعرها، سيروم مجسم، اللوشن هذا، هذا الغسول سعره، غسول بيض وعسل سعره 1000، اي كشف. وبالنسبة للذن سعرهن 1000، مع سيروم هذا سعره 1000، وهذا مرطب وغسول مال كلى مال وجه مال اي شيء سعره، بوطه جسم سعره بقطعه، واقي شمس بخاخ سعره 1000، هذا مغذي بمن هذا المهم بالكرز، وهذا بالليمون سماق، سيروم كل اشكال الوجه سعرها 1000، هذا واحد، هذا واحد، وهذا واحد سعر، وهذا بيض وعسل سلع مال نفس. شوفوا لنا هالغسول سعر، صابونه التمه الحلزونه، وهذا الفيم مزيل شعر، وهذا اليارة، وهذا سعره، غسول يسوي وجهك مثل البرتقاله سعر، هذا غسول يسوي وجهك مثل الصخرة سعره 1000، وهذا بالطماطم سعره 1000 دينار، 1000 بدال الالف ب1000، وهذا المطي ب1000، سبلات سعره، وهذا الشكل الثاني خبل اسد سعره، في مساس اكثر من 20 شكل عندي بس ما اقدر اعرفهم سعره، المبيض الكوري سعره 1000، شرط فوري، كرابات ذو سعر، وهاي الاشكال سعرها، سيروم مبيض مناطق سعره، مقشر بالبابايا سعر، صابونه هاي سعرها 1000، هذا الشكل الثاني سعره 1000، شرط بالسيروم، المقشر سعره 1000 العرض بس، وهذا بالمناطق سعره 1000 بس، سبلاش كل اشكاله سعرها 1000، وهذا جل الوفيرا سعره 1000 دينار، وهذا كله سعره 1000 مثل ما تشوفون، شرط تركي. عنده اماراتي سعر القطعة 2003، هاي بقية الاشكال ابو 2003 ب5، لا احنا قلنا ما نطلع. السلام عليكم حياكم الله. الغراض اللي عرضتها كلها سعرها قطعه 1000 دينار بس، اي واحد يريد يجينا عندنا جملة، عندنا مفرد، مكاننا بغداد جديد شارع المسبح مطعم مروان من هنا ووراي جامع ذي النطاقين. حياكم الله. ملابس عندي خير من الله، القماص اليوم مسوي بها عرض منزلها ب 1000 دينار، اللي يريد جملة عندي واسعارنا اكيد تختلف. وهذا مكاننا cosmetic بيت الكحل. حياكم.